أستاذ، ما عندكم براد هون حط هالبيضات فيه رح ينتزعوا؟ عنا، بس ما فيني احط لك اياه هون. بينتزعوا. ينتزعوا بيكون احسن. مرحبا استاذ طلعت. اهلين استاذ سعيد. السيد مدير العام موجود؟ لا مو موجود، شو بتريد منه؟ والله في عندي طلب بدي اوقعه منه، مستعجل شوي. هاتوا بس يجي انا بوقع لك اياه. طيب. يعني في امل يرجع اليوم المدير؟ اخي انا بشوف انه تحمل هالسله تبع البيض وتتيسر. ما راح اتزحزح من هون حتى اقابل المدير واعطيه الهدية بايدي. امنت فيك يا ربي. استاذ طلال، امنت فيك. ها حاضر. رح ينتزعوا. لك ينتزعوا، يصوصوا، يفقسوا. استاذ، ما عندكم براد هون حط هالبيضات؟ رح ينتزعوا.